الاخوات. شكرا مروان. وعزيز كماش يغني في هذا المقطع او الوصل الغنائي، تفضلوا. حوس سقسيت ناس زمان على زمان المزيان، قالوا لي اسمع يا انسان عقلك جعلو ميزان، عينك تشوف نتا عميان قلبك جعلو خزان، ما تخاف تعاشر الشبعان خاف من الجيعان شبعان، فرش الحرير ينكر الخير، يحفر الكبير ما عنده ضمير، ما يعرف يسير بوالو يبدلك بالغير، ما يعرف يسير بوالو يبدلك بالغير. رجلا في زماننا كلمة والزين المرأة الحشمة، زين جماعة كبيرها والزين الدار صغيرها، زين الماكلة الحضرة والزين اللبسة السترة، زين الدنيا مالها والزين خردها فعالها، قلب محزن مخي خمم، فم مزمان منها تتكلم، نبكي زماني حاير وانا نتألم، نبكي زماني حاير وانا نتألم. قالوا لي كي نهبطوا البر ديما نطولوا الحبال، وكي نشوفوا الحاجة للطير موراها يتبعوا حجال، قالوا لي كي نجالس وحكيم نصنت ونشدو هبال، قالوا لي كي نتكلموا بهم ينفع نوسعوا البال، سمعوا الكلام بعد نكيلو، صنتوا نفهموا به نحكموا، صفي والقمح خلي الريح يدي غبارو، صفي والقمح خلي الريح يدي غبارو. قالوا لي يجيكم زمن تمطر طراب عطشان، الف اللحية حصود تعبان الغل سبول فرغان، المرأة المسطورة ما تبان الحرمة ما عندها مكان، المليح مخبي وتهان الفاسق عنده شان، جيب معمر راسو فرغان، يمشي بخضر حزم النسوان، يا ربي استر الزمان راهو عيان، يا ربي الجزائر الجميلة، صورة تراثية أصيلة وقعدتنا الأصيلة كما راكم تشوفوا تبث لكم من برنامج لمة وفرحة عبر قناتي القناة الأولى وقناة الشبابية، ويرافقني دائما مروان. أنا لأغنية لفنان هو راهو حاضر معنا وهو عزيز كماش. إذا فنان نقول لك صح عيدك ولا عيدك أمربوح؟ العيد ولا مربوح، صح عيدكم. شكرا. صح عيد جميع الجزائريين. بخير ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. صح عيدك الفنان عزيز عيدك مبارك كماش، حاضر معنا اليوم في برنامج لمة وفرحة. خلاص يلا نحكيو على طبع متميز. متميز نعم عزيز. يلا ما نحكيوش على الاعراس قد ما نحكيو على فرحتكم بالعيد واللمه تاع العيد في منطقة القبائل. فرحتنا كما الفرحة تاع جميع الجزائريين، عندنا عاداتنا وتقاليدنا. نهار العيد كان المغافره، الدراري الصغار ينوضوا يلبسوا اللبسات التقليدية والاخر، يخرجوا يغافروا الجيران et tout. و café la famille les visites كاع الاخر. البرنوس الابيض. البرنوس الابيض، la robe kabyle، البنات ب la robe kabyle هذيك بالحايك. نعم. c'est tout de suite، هذه العادة تاعنا. والخفاف. والخفاف وتغريفين. والمشمشه هذيك تاع ولاد الدجاج. الخفاف تان هو الصح عندهم. وما يميز اجواء يعني العيد في منطقة القبائل هي الوزيعه. الوزيعه oui، الوزيعه كل عيد، كل عيد. في العيد الكبير والعيد الصغير. نعم، العيد الكبير والعيد الصغير. يعني اذروم كنقار اذروم، يعني الدشره الكبيرة والاخر يتفاهموا يديروا توزيع نهار العيد، قبل العيد ولا بعد العيد، يعني شي جميل. la région يوزعوا اللحم على العائلات تاع اللي ما عندهمش. وهذا يعني كما قلنا دائما مروان، في المناسبات الدينية تزداد يعني القيم المعروفة بها، معروفة بها الجزائر في مختلف أنحاء وتراب الوطن. إذا عزيز، احنا حكينا على الوزيعة، الوزيعة يعني فيها مظهر من مظاهر التكافل الاجتماعي، نشوفوا كما قلت اللي عنده يعاون حتى اللي ما عندوش يعاون، يعني يوم العيد يكونوا كلهم سواء، كلهم يعني ما كاش اختلاف بيناتهم، يعني وهذه المظاهر اللي نحبوا كلهم ياكلوا اللحم نهار العيد. نعم، كلهم ياكلوا اللحم، كلهم اللي عنده اللي ما عندوش. هذا اللي نحبوا نشوفوا. يجمعوا الدراهم يتوسع قبل après يشريوا ويذبحوا ويديروا des parts على حسب العائلات كامل، على حسب عائلات. يوزعوهم على العائلات. لاله بايا، وانت يعني كي حاضره معنا، لو نتكلم يعني تتزين بالاغنيه القبائليه بصوت عزيز، عزيز أكيد. وانت حاضر معنا، يعني حبينا نسمعوا يعني من خلالك مقطع موسيقي. هكذا direct. يلا تفضل. مادام انا préparé ت chanson، اغنية جديده، عندي زوج من غني لكم برك واحده، انتم تخيروا. على كان واحدة تهضر على الاخوه، les frères، ننصحهم باش كاين الناس اللي ما يتغافروش بالاخوه. هذه spécial للعيد. spécial spécial للعيد. عندي اغنية واحدة اخرى، donc je préfère. واقيلا نبداو بهذا، لان يعني العيد هو عيد التغافر والتسامح، يعني يليق بهذه القاعده. جات في وقتها، جات في وقتها، جات في وقتها، يعطيك الصحه. وعزيز دائما الفنان يحب يعيش مثل هكذا مناسبات. يعطيك الصحه، يعطيك الصحه. يلا تفضل عزيز. نقول فيها نبكي على الاخوه، الاخوة اللي راحت. اه إيه، لا يقدروا يعاونوني ب la percussion برك. نترو في مولنا روحا نترو نترو فتماثلي فرقا. والتسامح والتغافر والتآزر اكيد. تفضل. حتى اللي ما يفهمش الكلمات الكلمات انا فهمت. انا قلت الاخوة الاخوة كي التغافر. نعم الاخوة كي العين، كيما العين كي تبكي اليد يمسحها وكي تضر اليد العين تبكي عليها. سبحان الله. جميل. donc وقلت كيما الدم ما يقدرش يولي ماء. الدم ما يوليش ماء. donc نصيحة للاخوة باش يتلموا باش يتحدوا surtout في العواشر. انا نقول حاجة سمحوا لي، الاغنية جابت لي دمعه. عزيز تهانيك بمناسبة عيد الفطر المبارك للعائلة والأحباب والناس اللي يحبوا عزيز. التهاني تاعي ليكم d'abord. الله يحفظك. وللزوجة تاعي، ولادي، خاوتي هنايا في البلاد، ناس بويرات وبيرت الصنعة باش عجيبة كنبان انا في على tous les Algériens ثاني، جميع الجزائريين والجزائريات. الله يحفظك. سلوى بابا.